ما جاش هقول. اهلا بحضراتكم من جديد. وكما اشرنا قبل الفاصل الى جوزيه وغالي الازمه والشاره، واحنا بنعتذر لكم مجددا. يمكن من الاسبوع الحلقه اللي قبل اللي فاتت المهندس عادل قال لكم انه في اسباب فنيه مخليه فكره استقبال رسائل حضراتكم وترتيب فقرات البرنامج حسب ما متعودين في ملك وكتابه، مساله ليها بعض الظروف الفنيه في الرسائل، فاحنا بنختار بناء على ما عهدناه منكم، او مع يعني بنحاول نظن ان انتم ده الاهم بالنسبه لكم خبريا على الاقل. جوزيه وغالي الازمه والشاره، حديث فرض نفسه يا باشمهندس في الايام الاخيره قبل مباراه الاهلي واستاد مالي الاولى. حسام غالي بيشارك في التدريب، يمكن انت حتى اشرت وقتها انه الازمه حميده، انه كانت المشكله انه حسام عايز يتدرب. حسام غالي راجع مع لعيبه المنتخب من معسكر المنتخب، عايز يتمرن. مانويل جوزيه كان مدي اللعيبه الدوليين اجازه، حسام نزل، فالخواجه قال له لا انت النهارده مع الدوليين مريحين. قال له بس انا عايز ازود تدريبات شويه، قال له لا ده مش قرارك، وهكذا. وبدات المشكله الى ان وصلت انه استبعاد حسام غالي بالطبع من السفر مع الفريق الى مالي، ومن ثم عاد الحديث والجدل والصخب الشديد بعد العوده. كل يوم في الجرايد في حاجه مختلفه، هستعرض لك بعض فيها اختلافات كتيره، مش هتقدروا تعرفوا هو ايه اللي حصل ولا المشكله استقرت عليه، او في مشكله ولا مفيش. في الاخبار: اللاعب يرفض المشاركه في التقسيمه تجنبا للمدير الفني. ازمه جوزيه وغالي تتصاعد بعد سحب شاره الكابتن. في المصري اليوم: الاهلي يعود لاحضان التتش وجوزيه يعفو عن غالي. في الاخبار المساله تتصاعد. في المصري اليوم: جوزيه يعفو عن غالي. في موقع يلا كوره: سيد عبد الحفيظ بيقول غالي قائد الاهلي، واللاعب بيقول انا تحت امر الجهاز الفني. وهنلاقي في معظم الجرايد النهارده كله انه في مشكله او ما في. يعني يمكن لو كان في وقت كنا استعرضنا مع حضراتكم كل ما كتب من عناوين ضد بعضها. في ازمه كبيره، ده ما فيش ولا حاجه. ومن الحالتين انا معاكم ان انتوا من الطبيعي ده في جدا. تحقيق في احد الزملاء عايز اتذكر يعني بنى على قصه سحب الشاره من كابتن حسام على كل المواقف السابقه وقارن. ده في الاهرام المسائي. غالي. ايوه في الاهرام المسائي. ان يعني وكأن الامر يعني سلسله ضحايا. فانا الحقيقه كنت حريص جدا اسال الكابتن سيد عبد الحفيظ عن حقيقه هذا الامر. طيب كويس اللي جبتوه لنا عشان ما نحكيش، ما هو يقول لنا. مساء الخير يا كابتن. مساء الخير يا كابتن عادل، ازي حضرتك؟ حياتي الاستاذ ابراهيم. اهلا بيك يا كابتن سيد. الله يخليك. سمعت الحوار وان هناك كلام مش مؤكد، هل سحبت الشاره من كابتن حسام غالي وان الازمه تصاعدت من جديد، ام ان هذا الخبر يعني ربما ما يتسقش مع الواقع؟ لا يعني خلينا نقول بس ان في حاجه كانت حصلت قبل مباراه الملعب المالي في اثناء التدريبات، واحنا دايما يعني اتعودنا كده وتربينا على كده. لما بتبقى في مشكله او في حاجه حصلت والراي العام كان شايفها والناس بحضور الناس، احنا بنعلن على طول وبنقول قرارنا على طول. لكن لو في مشكله داخليه وممكن السيطره عليها او ممكن ان انت تتفاداها، دي سياسه بتاعتنا يعني، او اللي احنا بنعمله دايما. فالمشكله اللي حصلت ان كان في حاجه في اثناء التدريبات، وعلى اثرها تم استبعاد حسام من التدريبات الجماعيه لفتره معينه، وبعد ما رجعنا من مالي خلاص الراجل نزل الملعب وبقى زيه زي اي حد في الفرقه، وهو كمان كابتن الفرقه مش لاعب عادي. طيب دي نقطه مهمه بقى، وهو كمان كابتن الفرقه، لان كل ما الاخبار بنت مش الاخبار جريده الاخبار، ان الاخبار التي تواترت انه عديد من التعليقات والانتقادات اتبنت على سحب الشاره وان هذا يجدد الازمه. لا خليني اقول لك، يعني زي ما قلت لك حسام في الاول لعيب كبير جدا قبل ما يكون كابتن الفرقه. لعيب كبير ولعيب له اسمه ومكانته، وكابتن الفرقه. الكابتن الفرقه في الوقت الحالي هو حسام غالي، بعديه على طول احمد السيد. حسام غالي مش موجود في الملعب يبقى احمد السيد. لكن المشاركه الفنيه من عدمها ده جزء يختص بالجهاز الفني وحده يعني. لكن ما فيش اي قرار بسحب المهام القياده لا. والكابتنه من حسام. اذن الازمه باذن الله في طريقها للاحتواء، والدروس وصلت، الدروس المطلوب
او الرسائل المطلوب توصيلها من خلال هذه الازمه اعتقد انها تحققت ووصلت. زي ما قلت لك يعني خلاص الموضوع كان حصل ما قبل مباراه الملعب المالي، ودلوقتي حسام في التدريبات الجماعيه موجود في التدريبات الجماعيه وعادي ومتقبل قرار وخلصت الليله دي. طيب خلاص والراجل ملتزم في كل الاشياء يعني. طب انا عندي خبر كان هنا انه لجنه الكره او كابتن حسن كلف حضرتك انك تبلغ حسام بسحب الشاره، ده كلام مش صحيح خالص. لجنه الكره يعني لجنه الكره اجتمعنا عشان وخدت القرار ومطلوب منك ابلاغه لحسام غالي. لا خالص طبعا خالص، لا طيب. لا من قريب ولا من جديد ولا الامر ونقش اصلا. مبسوط يا كابتن سيد باستجابه الاتحاد الافريقي بتاجيل المباراه ليوم 14؟ طبعا يعني طبعا احنا خاطبنا الاتحاد الافريقي من واحنا هناك والناس قدرت الامور، لان هي في الاول والاخر طبعا كان في مسؤوليه تقع على الاتحاد الافريقي باقامه المباراه هناك في ظل الظروف ديت، واحنا كنا اتكلمنا معاهم وتفهموا الموقف تماما يعني، وبناء عليه تم تاجيل اللقاء 48 ساعه 48 ساعه، ودي له اسبابه يمكن كمان عشان في القرعه تاني يوم على طول. ما يقدرش ياجله لك اكتر من كده، ما يقدرش لانها مرتبطه بحاجات كتير. خلي بالك هي مش مرتبطه بس بدوري الابطال، مرتبطه كمان بالكونفدراليه عشان انت الدنيا واضحه ليه. لا وكمان يا كابتن في نقطه فنيه ما كانش يقدر، لانه البعض اقترح انه طب ما القرعه تتعمل ويتقال الفايز من الاهلي واستاد مالي. لا ما ينفعش لانه التصنيف بتاع الاهلي واستاد مالي طبعا في توزيعهم على المجموعات مختلف. ده مستوى وده مستوى. اما انا بقول لحضرتك لقوا مرتبطه ببعض، يعني انت بتتكلم في مستوى ومستوى، تصنيف وتصنيف زي ما حضرتك شرحت، وكمان مرتبطه بالكونفدراليه. انت عارف اللي بيخرج من ال 16 بيروح على الكونفدراليه برضه هيبقى مرتبط بتصنيف. بالظبط. انت بتتكلم في كذا حاجه يعني كلها مشتبكه. صحيح. نخرج من رسمي على الود بقى كابتن سيد. تاكد خلاص موضوع مباراه اسبانيول يوم 18 باذن الله. مباراه اسبانيول في ميعادها يوم 18 باذن الله، وهيبقى الرجوع على يوم 19 ان شاء الله الرحمن، وبعديها هتبقى في اجازه لمده اسبوعين. السفر هيبقى 16 ولا 17 يا كابتن؟ والله ايه كابتن عادل القيعي. هو بيسالك قال يعني مش عارف. طيب كابتن سيد، طب هل هتلعب ماتشات وديه قبل ماتش استاد مالي؟ يمكن كان كابتن ضياء السيد قال ان انتوا بتفكروا تلعبوا مع منتخب ليبيا، ده هيحصل؟ والله يعني انا بكره ان شاء الله الرحمن عندي كذا اتجاه ماشي فيه. مش هيقول لك على الهوا بقى، دي ماتشات سريه. على اساس دي ماتشات سريه ما حدش يسمعها. وبكره ان شاء الله الرحمن يبقى القرار النهائي. المصابين جونيور اخباره ايه للماتش اللي جاي؟ كان اتعمل له اشعه امبارح والحمد لله بيتحسن، لكن ما يلحقش ابدا مباراه الملعب المائي. ووائل جمعه ما يلحقش برضه؟ لا وائل جمعه. دومينيك ما فيش مشاكل. لا دومينيك كويس، الراجل موجود كل يوم ان شاء الله. شكرا جزيلا كابتن سيد عبد الحفيظ مدير الكره في النادي الاهلي. مؤكدا وكاشفا لحقيقه الازمه المثاره على صفحات الجرايد بين مانويل جوزيه وحسام غالي. وانا اعتقد كلام كابتن سيد بانه احمد السيد رقم 2 في ترتيب كباتن الفريق، فلما يبقى حسام غالي مش موجود في الملعب من المنطقي ومن البديهي ومن الطبيعي انه الكابتن احمد السيد. اظن بعد كده الكابتن ابو تريكه اعتقد، او وائل جمعه. وائل يسبق ابو تريكه. طيب عشان لو ما يلاقوا حد منهم ما يبقاش اتسحبت الشاره. هي دي المشكله. لا اصل بص، هو طبعا اللي بيقول سحب الشاره هم قياسا على ادراكهم لفلسفه مستر مانويل، انه هو بيبقى لما بيتوسم عدم مسؤوليه بتاع قد يلجا الى هذا، ولكن طالما ان الامر تم احتوائه واللاعب فعلا التزم وقال ان تحت امر الجهاز وكده، ما اظن الامور يعني هنقبلها كما قالها الكابتن سيد، لان هي دي الحقيقه. والله يمكن في السياق ده انا بستعين جمله مهمه قالها الكابتن حسن شحاته الفتره اللي فاتت لما نشبت ازمه بينه وبين شيكابالا، فقال ارجو من الاعلام يساعدني في الصح، يساعدني على ارساء النظام. ودي كانت جمله مهمه جدا. صحيح ما فيش مقارنه بين اللي حصل من حسام غالي واللي حصل من شيكابالا، وما هياش مقارنه، لكن ده موقف وده موقف. ده غاب عن التمرين وده عايز يتمرن، لكن في الحالتين الرابط اللي بينهم انه في مدير فني مسؤول. عدم تنفيذ التعليمات بالظبط. في نظام القائم على تنفيذه هو المدير الفني، فهو صاحب الكلمه الاولى والاخيره والعاشره والنهائيه. كل واحد فيهم في تسيير عمله يحتاج الى فرض نظامه
وتسيير كلمة كل مهمة اللي قالها كلامه كابتن للجميع. حسن، ونرجو من الإعلام أن يساعد أي قرار يؤدي إلى مزيد من الالتزام، لأن دي لصالح اللاعب قبل ما يكون لصالح الفريق أو صالح المدير الفني. أي لاعب محتاج إن هو لما يغلط حد يفهمه إنه لا خلي بالك. طيب على سبيل الإعلام، إحدى الصحف قالت إنه لتعويض غياب غالي أو بديلا لحسام غالي، عدلي القيعي بيفاوض أحمد دودار ومعتصم سالم لضم أحدهما بديلا لغالي. إيه بقى القصة؟ بس على فكرة هذه الترشيحات وهذا الكلام اتقال من السنة اللي فاتت وغالي موجود. فهو عملية الربط بقى بين معتصم هيجدد 3 سنين، النهارده اعلن انه هيجدد 3 سنين مع الاسماعيلي. مش كل، شوف هو طبعا فترة الانتقالات مليئة بهذه التكهنات. ده يومينك انت دول الذين يكتبونها يرونها منطقية، فبياخدوها بالنيابة عننا. يعني بعضها بيصيب فبيقول لك انفرضنا وقلنا، والبعض الآخر بيتضح انه ما كانش موجود على ساحة الواقع، خلاص عدى ما حدش بيجيب سيرته. اخبار مانويل جوزيه ايه؟ في ايه؟ تجديد يعني؟ لسه الناس بتتكلم ان هو ما حدش هيعرف الكلام ده غير لما تفاجأ ان لجنة الكرة بتبلغنا ومستر مانويل جوزيه، وهذه امور لا تبحث على صفحات الاعلام الا لما الناس بتوصل للقرار الحاسم والنهائي فيها. ولا قرار مانويل جوزيه النهارده مستر مانويل هياخد مباراة كمان كام يوم، هيتكلموا في التجديد دلوقتي مستبعد يعني. مش ممكن. أنا أعتقد مسألة أرجو أن هي تكون وضحت تماما. حسام غالي لاعب مهم جدا، كابتن لفريق النادي الأهلي، حريص على عطائه واستمراره مع الفريق. إذا كانت هذه السحابة سحابة صيف مع قدوم الصيف، أنا أتمنى أنها تكون قد زالت أو في طريقها إلى الزوال يا باشمهندس.